Welcome to channel by Car. السلام عليكم متتبعين صفحة سيتروين المغرب. معكم مهدي ولاد بن عيسى، مسؤول على المنتوج بشركة سوبريان، الممثل الحصري ديال سيتروين في المغرب. فاليوم جينا باش نبريزونطيو لكم سي 3 ار كروس اللي هو لو اس يو في ديال لا مارك سيتروين. فاكيد تعرفوه. سي 3 ار كروس واحد لو موديل اللي يعني اون تيرم دو ديزاين زوين بزاف. كما تشوفوا عندنا هاد لي فار ا دو نيفو، يعني هي لا سياتور ديال لا مارك سيتروين. عندنا حتى لا كالوندر اللي تتمشي حتى لي فار افون كما تشوفوا. عندنا حتى هاد لي بوكليي افون دونك اللي تعطيو واحد لاسبي باغوندور لو فيكول كما تشوفوا هنايا. بيان سور فيهم هاد لي انسكريبسيون اون غري كما تشوفوا هنايا. وبيان سور عندنا كاع هاد لي كونتور اون بلاستيك اللي تيحميو لا كاروسري ديال لو فيكول. دونك عندنا حتى هنايا او نيفو ديال لي رو سي لي زارش دو رو اون بلاستيك. دونك هادو كاع داك الحصه ديال الطريق تيبروتيجيو لا كاروسري ديال لو فيكول. الا دزتو بيان سور فشي بلاصه فيها لا بيست فما تخافوا والو. هاد لا فينيسيون اللي تنشوفوا فيها هي لا فينيسيون فيل، دونك هي لونطري دو غام. فكيف ما تشوفوا فيها لي جونط هنايا بيكولور. هاد لي زانجوليفر سي دي جونط نوار اي غري بيكولور. دونك كيف ما تشوفوا يعني ان تيرم دو ديزاين فزوينين بزاف، تيبانو بحال دي جونط اون الياج. دونك عندنا هنايا كذلك نشوفوا لا بارتي اريير. Donc la partie arrière de le véhicule, on a le bouclier هذا qui permet de protéger هنايا la carrosserie. يعني إلا قاس شي واحد في ستاسيونمون ولا شي حاجة هذا هو لو بروميير. يعني كيف ما تشوفوا قاس سي دي ماتيريو كومبوزيت، دونك سا بيرمي فريمون دو بروتيجي يعني هاد البلاصة هادي لو كوفر ديال لا فواتور وبيان سور الباربريز. دونك كيف ما تعرفوا في المدينة يعني في ستاسيونمون ضروري شي واحد تيبغي ستاسيوني تيقيس. يعني مع سي 3 ار كروس ما تخافوا والو. كيف ما تشوفوا هنا لي ماتيريو كومبوزيت كو سوا هنا ولا هنا سي فريمون بور بروتيجي لا كاروسري ديال لو فيكول. دونك هنا حتى لي فو اريير هنايا هاد لي كونتور ديالهم اون نوار، دونك تعطيوهم واحد لاسبي بوكو بلو غران. دونك سا بيرمي دو رونفورسي يعني لي فو اريير. لي فو بيان سور 3 دي. دونك غادي نديماريو لا فواتور، غادي نشوفوا باش تشوفوا لي فو. عندنا لو كوفر، عندنا لي كوفر هنايا يفي بلوس كو 400 لتر. دونك كيف ما تشوفوا يعني هنايا نقدروا نحطوا فيه كاع الاغراض ديالنا يعني بدون مشكل. وغادي نوريكم حاجه اخرى. Les sièges sont rabattables. فهنا كيف ما تشوفوا تقدروا تحطوا اون بلانش دو سيرف كاع تقدروا تحطوها هنايا سون بروبليم. اي تقدروا تحطوا كذلك كاع لي موبل ديالكم اللي خديتو من اللي بغيتو تاخذوهم للدار ديالكم فتحطوا هنايا سون بروبليم. كما تشوفوا بيان سور هذا حتى هو نقدروا نحيدوه. دونك كيف ما تشوفوا هو تقدروا تحيدوه كومبليتمون ce qui permet de libérer plus d'espace. Donc voilà. كما قلت لكم لو كوفر يعني في لا بوزيسيون نورمال ديال لي سيج تيدير اكثر من 400 لتر. دونك سي واحد لون دي ميور فالور ديال لا كاتيجوري. فكيف ما تشوفوا لي سيج راباتابل. دونك دابا غادي ندوزو للانتيريور ديال لو فيكول.
فكيف ما قلت لكم حنا يعني في لا فينيسيون ليف فيل بلوتو لونتري دو غام. دونك في لا فيل عندكم ليكرون تاكتيل هنايا 7 بوس افيك كليماتيزاسيون اوتوماتيك. دونك عندنا دو سيري سور توت لا غام. يعني هنا كيف ما تشوفوا ابارتيغ دو لونتري دو غام عندك ليكرون تاكتيل. عندنا لو فولون كوير حتى هو الي دو سيري. عندنا هنايا لي زانسكريبسيون كيما تشوفوا في لي سورتي دو كليماتيزاسيون بالكحل en noir laqué, donc ça permet vraiment de donner l'aspect premium le véhicule. حتى كيف ما تشوفوا هنايا ميم levier de frein à main فعنده واحد لا فورم اللي ماشي كلاسيك بحال دوك لي levier de frein à main اللي كاينين في les autres voitures. donc حنا vraiment c'est un levier voilà qui rappelle هذيك la manette ديال l'aviation. donc كيف ما تشوفوا تيهبط بحال هكا bien sûr. donc pour les sièges عندنا des sièges avec un maintien latéral اللي هو يعني تيخليك ان ما يكونش عندك مشكل في الظهر ولا شي حاجه، تتحس براسك مرتاح حتى الا شديتي الطريق ما يكونش عندك مشاكل يعني ما تتحسش بالطريق في الظهر ديالك على حسب هاد لي مانتيان هادو. دونك مزيانه اللي عنده مشاكل في الظهر. وحاجه اخرى اللي غادي ندوي عليها ماشي غير لي سياج اللي هما يعني اللي رونفورسيو داك الراحه ديال السيد اللي غيسوق، مي حتى الناس اللي معاه لي باساجي ولا سسبونسيون ديالها الي تري سوبل يعني تري كونفورطابل بالنسبه لي دودان، بالنسبه للحفاري في الطريق. يعني تتحس براسك في ان تابي غولون يعني لا فواتور يعني لو كونفور ديالها الي ابسولو غراس لي سياج و بيان سور حتى لا سسبونسيون ديالها الي تري سوبل. دونك غادي نمشيو نشوفوا على لاريير ليسباس على لاريير. لي فيتر اوسي الكتريك، عندنا هنا لي فيتر الكتريك بربعه كيف ما تتشوفوا لي فيتر الكتريك بربعه وحتى لي ريتروفيزور الكتريك. فاليكرون كيف ما قلت لكم 7 بوس كليماتيزاسيون اوتوماتيك. دونك لي باغ دو طوا حتى هما عندنا يعني ابارتيغ ديال لونطري دو غام. كيف ما تشوفوا لي باغ دو طوا حتى هما اون نوار لاكي. دونك فريمون في الشكل ديالهم ماشي بحال لي باغ دو طوا اللي تلقاو في عند لا كونكورونس. لو بلاستيك ديالهم كيف ما قلت لكم نوار لاكي ماشي ان بلاستيك كي بروت. دونك هنا السباغه فريمون elle est bien soignée ميم في لو توشي داك اللعبه سي تري اغريابل. عندنا غنمشيو دابا نشوفوا على لاريير. au niveau de l'habitabilité à l'arrière يعني واحد من لي زافونتاج اللي زوينين ديال سي 3 اير كروس سي فري كو سي ان اس بي ولكن تحس براسك بحال ان مونوسباس على لاريير كيف ما تشوفوا هنايا. يعني انا فيا متر و76 هنايا فريمون عندي لاسباس الراس ديالي ما تنحسش براسي لو بلافون قريب ليا. ميم لاسباس او جومب كيف ما تشوفوا هنايا كاين لاسباس او جومب ساشون كو لا بوزيسيون ديال لو سييج يعني اون بوزيسيون نورمال. فهنا فريمون يعني 3 الناس يقدروا يركبوا بدون مشاكل، 5 الناس بدون مشاكل. فغادي نمشيو نشوفوا فكيف ما قلت لكم يعني سي 3 اير كروس فيها جوج ديال فينيسيون ديسپونيبل اون بواط مانيويل اي اون بواط اوتوماتيك. هذه لا فينيسيون اللي تنشوفوا دابا هي لا فيل دونك هي لونطري دو غام. كما قدرتوا تشوفوا فيها بزاف ديال لي زيكيبون واخا لونطري دو غام فيها لي جونط لي زونجوليفات 3 دي بيكولور يعني في لو نوار وفي لو غري. فيها لي باغ دو طوا دو سيري، فيها لا كليماتيزاسيون اوتوماتيك، ليكرون 7 بوس. اي دونك كاع هادشي هذا كيف ما تشوفوا يعني دي لونطري دو غام ديسپونيبل sur toutes les autres versions. Deuxième niveau de finition, tu es disponible en boîte manuelle et en boîte automatique. Donc la Shine, فيها les jantes en alliage 16 pouces, فيها حتى les vitres arrière surteintées. Donc غادي نشوفوها دابا. Et فيها bien sûr les rétroviseurs avatars électriquement. فيها حتى la recharge nomade، تقدر تحط التليفون ديالك يتشارجا بدون مشاكل. فيعني إلا عندكم شي سؤال ولا شي حاجة ما تكتبوه لينا في لي كومونتير حنايا راه غنجاوبوا لكم على كاع الاسئله ديالكم.
يعني شي واحد سول على الثمن، فالثمن ديالها عندنا السي جواد العالمي، السي العلاوي مراني حافظ، حسن عثماني كيسولوا على لو بري ديالها. فالثمن ديالها هو 23 مليون، يعني تتبقى ب 23 مليون بدون احتساب يعني لي فري ديماتريكولاسيون ولا بانتور ميتاليزي 23 مليون، ودايرين اون بروموسيون سبيسيال هذا الشهر هذا تتبقى ب 20 مليون، يعني فيها 30,000 درهم ديال التخفيض. فيعني 30,000 درهم ما تبخلوش تجيو عندنا للشوروم باش بوغ بينيفيسي من هذا التخفيض هذا. دونك كيف ما قلت هي نورمالمون تدير 23 مليون وتتبقى ب 20 مليون اكسبسيونيلمون هذا الشهر هذا لاننا دايرين تخفيض. اذا عندكم اسئله وحدين اخرين ما تنساوش ديروهم في لي كومونتير، ما تنساوش ديروهم في لي كومونتير. فالناس اللي تيسولوا على سيتروين بيرلانغو فغادي ندير واحد لايف سبيسيال بوغ سيتروين بيرلانغو حتى هو ان شاء الله غادي يكون ف 23 مليون كيف ما قلت. فهو الثمن ديالها يعني في الثمن ديالها ديال العادي. دابا كيف ما قلت لكم حنا دايرين اون بروموسيون، يعني تنقصوا فيها 3 مليون تتبقى ب 20 مليون، يعني ماشي 23 تتبقى ب 20 مليون. هذا هو الثمن ديال هذا الشهر هذا والتخفيض ديال هذا الشهر. فكيف ما قلت لا بواطا فيتيس ديالها يعني كاينه ديسپونيبل اون بواط اوتوماتيك اي اون بواط مانويل. دونك يعني الناس اللي تسول على الاوتوماتيك كاين في لا فيل ابارتيغ دو لونتري دو غام، يعني لا فيل، وكاين حتى في لا شاين. دونك عندنا في لي دو نيفو دو فينيسيون لا فيل اللي شفتو دابا ولا شاين لا توت اوبسيون عندنا فيهم لا بواطا فيتيس مانويل اي اوتوماتيك. فالناس اللي تتسول على لا بويسونس ديال لو موتور، دونك عندنا لو موتور في لا بواط مانويل تيديفلوبي 92 ديال الخيل، يعني في لا بواط مانويل 92 ديال الخيل. هو موتوريزاسيون 1 لتر 6، يعني 1 لتر 6. وعندنا في لا بواط اوتوماتيك لا موتوريزاسيون 1 لتر 5 وتديفلوبي 120 ديال الخيل. دونك عندنا جوج ديال لي موتوريزاسيون ديفيرون. في لا بواط مانويل كيف ما قلت لكم فتيديفلوبي 92 ديال الخيل و سي ان 1 لتر 6. وفي لا بواط اوتوماتيك تيديفلوبي 120 ديال الخيل و سي ان 1 لتر 5. دونك عندنا جوج ديال لي موتوريزاسيون ديفيرون en fonction ديال لا بواط فيتيس. فيعني الناس اللي تيسولوا على سيتروين بيرلانغو اللايف ان شاء الله غادي يكون السيمانه الجايه بحال هذا الوقت. دونك غادي نوريوكم سيتروين بيرلانغو، يعني جميع لي زافونتاج ديالو وحتى العروض الحصريه اللي دايرين فيه. فيعني تندعوكم انكم تجيو عندنا للشوروم وتشوفوا يعني لا غام ديالنا، راه كاينين عروض جد حصريه، يعني تنديروا تخفيضات توصل حتى ل 50,000 درهم. فيعني جيو للشوروم تشوفوا يعني لي موديل ديالنا. هذه دعوه لكم، وإلا عندكم اسئله وحدين اخرين فما تنساوش ديروهم في لي كومونتير، فاحنا هنايا راه الاجابه. صافي كملتي البرومبت ديالك. فدابا غنوريكم ليكرون تاكتيل. دونك كيف ما قلت لكم ليكرون تاكتيل 7 بوس، عندنا لا كليماتيزاسيون اوتوماتيك فنقدروا نريغلوها من هنايا. فكيف ما تتشوفوا هنايا الي اون بوزيسيون اوف، ندوزها اون. هنا تقدروا فريمون تعزلوا لا تمبيراتور، تقدروا تعزلوا حتى لا بوزيسيون ملي تيخرج الريح، واش بغيتوه الفوق ولا اون فاس معاكم ديريكتومون ولا لتحت. دونك فكيف ما قلت لكم لا كليماتيزاسيون اوتوماتيك، يعني من النيفو الاول ديالها، يعني من لافيل من لونطري دو غام. فكيف ما تتشوفوا لا بلانش دو بور يعني elle est bien soignée،
عندنا هاد لو كومبيني الصغير هنا اللي تيورينا تيقدر افيشيو فيه بزاف ديال لي زانفورماسيون بحال يعني لا فيتيس ديال لو فييكول، نقدروا نشوفوا حتى لا كونسوماسيون دو كاربورون، يعني نقدروا نشوفوا بزاف ديال الحوايج. دونك هذا بور ليكرون، يعني ليكرون تقدروا بيان سور في لا راديو في البلوتوث بيان سور تقدروا تكونيكتيو التليفون ديالكم ديريكتومون باش تدويو ديريكتومون يعني في التليفون. وعندنا حتى الميرور لينك، فالميرور لينك كاع لو كونتوني اللي كاين عندكم في التليفون تقدروا تافيشيوه هنايا ديريكتومون في ليكرون. دونك فكما تشوفوا هنايا كومباتيبل بيان سور مع لي تليفون اندرويد. فتنشكركم بزاف. كاينين شي اسئله وحدين اخرين؟ سي بون دونك سي بون. فتنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، ويعني تنعطيكم موعد السيمانه الجايه ان شاء الله مع لو سيتروين بيرلانغو باش نشوفوا حتى هو كاع لي زافونتاج ديالو والعروض الحصريه اللي دايرين فيه. مره اخرى تنقول لكم ندعوكم انكم تجيو ان شاء الله الشوروم ديالنا، راه دايرين عروض حصريه هذا الشهر هذا، يعني تخفيضات توصل حتى ل 50,000 درهم. فيعني جيو، وشكرا على التتبع ديالكم مره اخرى.